انهيار دنيا وإيمي سمير غانم في وداع دلال عبد العزيز. انتهت الفنانتان دنيا وإيمي سمير غانم من تلقي واجب العزاء في والدتهما الفنانة دلال عبد العزيز، حيث لم تتوقفا عن البكاء خلال مراسم تشييع جثمان والدتهما ودفنها بمقابر العائلة. كانت دنيا وإيمي سمير غانم حرصتا على مرافقة جثمان والدتهما ووداعها داخل سيارة نقل الموتى التي حملت جثمان دلال عبد العزيز من مستشفى زايد التخصصي إلى مسجد المشير طنطاوي، حيث أقيمت صلاة الجنازة على الراحلة عقب صلاة الظهر يوم أمس، ورافقتها حتى دفنها بمقابر العائلة بصحبة زوجيهما الإعلامي رامي رضوان والفنان حسن الرداد. وحرصت دنيا وإيمي على قراءة القرآن وتوزيع الأدعية والمصاحف على الحاضرين كصدقة على روح والدتهما، وبدت علامات الحزن والانهيار الشديد والتعب والإرهاق على كل من الفنانة إيمي سمير غانم ودنيا سمير غانم. وحاول رامي رضوان أن يهدئ من روعهما أثناء تشييع جثمان والدتهما والاطمئنان على حالتهما. هل شاركت شمس البارودي وسهير البابلي في غسل دلال عبد العزيز؟ خلال الساعات الماضية انتشرت بعض الأنباء التي تفيد بأن الفنانة المعتزلة شمس البارودي والفنانة المعتزلة سهير البابلي قد شارك في غسل وتكفين الفنانة الراحلة دلال عبد العزيز. من جانبها نفت الفنانة شمس البارودي ما تردد عن مشاركتها في غسل الراحلة دلال عبد العزيز، وقالت شمس البارودي إنها توجد في منزلها وتدعو لدلال عبد العزيز، مضيفة: أنا بقالي كتير بطلت موضوع الغسل لأني بتعب بعده جدا، فسألت العلماء قالوا لي حفاظك على صحتك لبيتك وزوجك أولى، لأني كنت برقد بعدها. الحمد لله على كل حال، ورب يلطف بالجميع يا رب. كما أنني دعيت لبناتها ربنا يصبرهم في محنتهم ويلهمهم الصبر. كما نفت أسرة الفنانة سهير البابلي ما تردد عن مشاركتها في الغسل والتكفين، وأنها توجد في منزلها تصلي وتدعو لها بالرحمة. وحرص عدد كبير من النجوم على الحضور وتقديم واجب العزاء والوقوف إلى جانب دنيا وإيمي سمير غانم في محنتهما. وشيعت جنازة الفنانة دلال عبد العزيز من مسجد المشير طنطاوي بالتجمع الخامس، ودفنت إلى جوار زوجها الفنان سمير غانم في مقابر الأسرة في مدافن الوفاء والأمل بمدينة نصر. وتوفيت دلال عبد العزيز صباح يوم السبت 7 أغسطس عن عمر ناهز 61 عاما، متأثرة بإصابتها بفيروس كورونا. يذكر أن دلال عبد العزيز أصيبت بفيروس كورونا منتصف شهر أبريل الماضي، وتم نقلها إلى المستشفى بعد أسبوعين، حيث تلقت العلاج بسبب تأثر رئتها وعدم استعادتها قدرتها على التنفس بشكل طبيعي. آخر رسالة صوتية للفنانة الراحلة دلال عبد العزيز قبل وفاتها. منذ رحيل الفنانة دلال عبد العزيز وهي تتصدر قائمة الترند في جمهورية مصر العربية والوطن العربي بعد خبر وفاتها أمس السبت. وشيعت الجنازة اليوم الأحد من أمام مسجد المشير طنطاوي إلى مسواها الأخير، حيث تحولت صفحات السوشيال ميديا إلى ساحة عزاء كبيرة ونعي للفنانة دلال عبد العزيز، وامتلأت صفحات الانستجرام بصور الفنانة دلال عبد العزيز وسمير غانم تعبيرا منهم على حبهم الشديد لهم. قبل مرضها أرسلت الفنانة الراحلة دلال عبد العزيز رسالة صوتية إلى طفلة موهوبة اسمها نور من متحدي الإعاقة ومريضة بمرض نادر، حيث كانت تتميز الفنانة دلال بأنها كثيرة الخدمات والأعمال الإنسانية سواء في الوسط الفني أو خارجه، وأنها متدينة ولا تترك الذكر والتسبيح على مدار اليوم.
إليكم آخر رسالة صوتية، اسمعوها الآن. حاضر يا زينب، هقول لدنيا، ده دنيا لو شافت الفيديو ده هتتقطع. دنيا على طول بتحب الأطفال كلهم، وبالذات نوعية نور، وربنا يشفيها يا رب ويقوي أمها على تربيتها يا رب. حاضر يا حبيبتي، أنا هوري الدنيا الفيديو، بس هي بتصور دلوقتي. هي ساكنة فين؟ يعني ممكن تجيلها يوم في التصوير مثلا، بس نحدد يبقى يوم ظريف كده أو في مكان قريب شوية. قوليلي بس هي ساكنة فين أصلا؟ وكشف الإعلامي رامي رضوان عن رؤية من قبل أحد متابعيه رآها ليلة رحيل الفنانة الراحلة دلال عبد العزيز. ونشر رامي رضوان الرسالة عبر حسابه الخاص في موقع فيسبوك: رؤية الغريب أصدق، يشهد الله أنه ليلة وفاة الفنانة دلال رأى المرحوم سمير غانم في ليلة عرسه ويجلس ويتحدث عن عروسته الجميلة التي أحبها منذ كانت صغيرة، وينتظرها في بيت في مكان يسمى دار السلام، ونعم الدار. وأضاف: لا ندري ماذا بينهم وبين الله، ولكنها رؤيا تثلج الصدور، ورأيت من واجبي أن تصل هذه الرؤيا إلى أحبائهم، فهي أجمل عزاء أرسله الله لكم، وربنا يرحمهم ويغفر لهم. وقد كشف مصدر طبي وأحد المشرفين على علاج الفنانة الراحلة دلال عبد العزيز أسباب التدهور المفاجئ في حالتها الصحية، مما أدى إلى وفاتها يوم السبت بعد رحلة مؤلمة مع تداعيات فيروس كورونا، الذي تسبب أيضا في وفاة رفيق دربها الفنان الراحل سمير غانم. وقال المصدر لموقع سكاي نيوز عربية: كانت الفنانة قبل أيام تجهز لعملية زراعة رئة، ولكن معرفتها بخبر وفاة زوجها الفنان سمير غانم أدى إلى تدهور حالتها الصحية ووفاتها. وأضاف: تدهور حالة الفنانة دلال عبد العزيز بدأ الجمعة، منذ علمت الفنانة بخبر وفاة زوجها الفنان سمير غانم الذي توفي إثر إصابته بفيروس كورونا المستجد. وكانت العائلة امتنعت عن إبلاغها في بداية الأمر برحيل زوجها حتى لا يؤدي ذلك إلى تداعيات سلبية على صحتها. وأشار المصدر الطبي الذي فضل عدم ذكر اسمه أنه عقب معرفتها بخبر وفاة زوجها ساء وضع دلال عبد العزيز الصحي، وتوقف التنفس لعدة مرات إلى أن توقفت عضلة القلب وانعدم الأكسجين بالرئة صباح السبت. ولم تنجح محاولات الأطباء في عودة الفنانة مرة أخرى إلى الحياة. وفق المصدر يشار إلى أن الفنانة دلال عبد العزيز كانت تعاني من تداعيات فيروس كورونا منذ 3 أشهر، رغم أنها تعافت من مرض كوفيد-19 الذي يسببه المرض، إلى أنها كانت بحاجة إلى زراعة رئة قبل تدهور حالتها ومفارقتها الحياة. انهيار ميرفت أمين بعد علمها بوفاة دلال عبد العزيز. انهارت الفنانة ميرفت أمين من البكاء عقب علمها بنبأ وفاة الفنانة دلال عبد العزيز يوم السبت بعد صراع مع تداعيات فيروس كورونا. وقال مصدر مقرب من ميرفت أمين إن الأخيرة في طريقها حاليا للمستشفى التي شهدت وفاة دلال عبد العزيز لإلقاء نظرة الوداع الأخيرة عليها برحيل دلال عبد العزيز ورجاء الجداوي. مثلث الصداقة يفقد ضلعه الثاني، وميرفت أمين في محنة مضاعفة بعد أن ربطتهن الصداقة وأعمال الخير لسنوات طويلة تشاركن فيها الأحداث الاجتماعية ربما أكثر من الأعمال الفنية. انهار مثلث الصداقة الذي كان يجمع بين الفنانات دلال عبد العزيز ورجاء الجداوي وميرفت أمين، فأصبحت ميرفت تعيش المحنة بمفردها بعدما ودعت صديقاتها الاثنين خلال عام واحد تقريبا، والمفارقة رحيلهما متأثرين بالمرض نفسه ومضاعفات فيروس كورونا المستجد. يعد الثلاثي دلال عبد العزيز ورجاء الجداوي وميرفت أمين
من أشهر صداقات الوسط الفني التي ظلت لسنوات، وكن يعتبرن من أصحاب الواجب الاجتماعي، فلم تخلو جنازة أو عزاء في الوسط الفني إلا وكنا من أوائل الحاضرين، لدرجة أن الراحل سمير غانم كان يلقبهن بعزاء الجداوي وعزاء عبد العزيز وعزاء أمين، سخرية منهن ومن التزامهن بحضور الجنازات وأداء الواجب.